خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال كما دائما. توحشتكم بزاف بزاف بزاف، غبرت عليكم، انا عارفه غبرت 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 عليكم. المهم كانوا عندي شي اشغال، شي حوايج، يعني داكشي علاش ما كانش عندي انني الوقت باش انني نسجل فيديوهات وداكشي. المهم نتمنى انكم تكونوا بخير، وكما خليتكم نلقاكم في احسن، يعني الاحسن ماشي الاسوأ. شكرا شكرا بزاف الناس اللي كتخلي لي دوك التعاليق الزوينه، تنحماق عليكم. شكرا بزاف كتسولوا فيا، يعني كتسائلوا فين غبرت فين انا. شكرا لكم بزاف، شكرا شكرا، وشكرا حتى الناس اللي كتعلق تعاليق سلبية، و ماشي مشكل سواء علقتوا تعاليق سلبية سواء سميتو، راه ما كتهمونيش اصلا، تندوزو كان هذا. فلذلك كنت جالسة الصباح هذا، قلت علاش اسيدي وعلاش الا لا ما نصورش لكم شي فيديو، وتوحشتكم نحط لكم الفيديو، وهذا الشيء اللي كاين، وخليكم على فيديو. عرفتوا دابا شنو وقع ليا؟ وحق الله على المود ديال الضحك. دابا انا راني كنوجد الفطور، كنوجد الفطور بلاتي. قلت لكم كنوجد الفطور وانا دايرة الخبزة كتسخن فوق البوطه. انا نوريكم كتسخن فوق البوطه. انا لقيت لكم سميت، نجيب لكم الكاميرا باش تشوفوا. كنقلب لكم سميتو، دايرة الخبزة كتسخن وبقيت كنهضر معكم ونسيت حتى تحرقات. ماشي مشكل ماشي مشكل. انا دابا لقيتوني عاد فقت في الصباح وراني خدامه، كان سميتو عندي واحد الروينه صبحات عندي هنايا في الدار، ايوا هي هذيك. دابا لقيتوني راني غادي نفطر، كنوجدو باش نفطر. وديك الساعة اللي بغيت نقول لكم، شوف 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 واحد الحبوبه عندي هنايا ما عرفتش مناش خرجات. شوف ها شتي الحبوبه، كناكل الزبدة بزاف والفرماج، الدهنيات كيخرجوا ليا في وجهي. المهم اللي بغيت نقول لكم، وعاد عاوتاني دابا غادي نفطر بالفرماج باش تشوفوا شنو اللي فيا ما مهنيني، ماشي مشكل. المهم ما عليناش، خليكم معايا انا كنوجد الفطور، بقاو معايا. وقبل ما تبقاو معايا ما تنساوش عافاكم يا الكبيدات ديالي، يا الخوت، ما تنساوش تخليو لي abonner وتفعلوا زر الاشتراك باش هكا يوصلكم الجديد، و partage، قول لهم بارطاجيو، قول لهم بارطاجيو، احشم مبغاش يهضر، قول بارطاجيو. سلم عليهم، سلم عليهم، قول لهم لاباس. لا ما بغاش يهضر، حشمان حشمان. ومبروك عواشركم ورمضان مبارك سعيد مسبقا، والله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، وباش ما تمنيتو. والاخبار الجديدة ان عيد الاضحى راه حيدوه، عيد الاضحى راه تحيد من المغرب. والمهم حاجة اللي مزيانه بالنسبة للناس الفقراء واللي ما عندهمش، اللي ما في حالهمش وما قادينش باش يعيدوا، حاجة مزيانه صراحة. وعاش الملك، والله يخليه ديما بصحيحته، والله يطول في عمره، دائما نشوفوه بصحيحة ديالو وان شاء الله قوي. وشكرا بزاف الخوت، شكرا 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 بزاف الناس اللي تدعمني، شكرا بزاف، وكنبغيكم وكنحماق عليكم. خليكم مع الكاميرا ديال الفيديو. وصباح زين هذا، والله الا صباح زين. شوف الخبزة كي ولات. ها دابا المشكلة جايبه غير خبزه، حيت دابا كنت خارجه، راه باقا بحوايجي، كنت خارجه وجبت خبزه وشوفوا نسيتها، مع كنهضر معكم ونسيتها كتسخن وتحرقات. ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. دابا ديما دابا الاعداء راهم كيحاطين عليا عينيهم، داكشي علاش اي حاجة سميتو كت ها نتوما دابا تشوفوا انا راه مازال بحوايجي. شوف دخلت زعما سير، ها راه مازال لابسه حوايجي، مازال ما حيدت الحوايج. هادشي هذا درت زعما قلت قبل ما نحيد الحوايج ديالي غادي ما نوجد الفطور، غادي نوجد سميتو باش كما عرفتو نوجد الفطور نحطو فوق الطبلة، وديك الساعة نحيد حوايجي. ونفطر مرتاحة ونوض عاد نجمع الدار. صدقت شنو درت؟ حركت الخبزه. دابا عاوتاني غادي نضطر انني نمشي للحانوت باش نجيب خبزه اخرى ونعاوتاني نسخنها وشوفوا كان الا ما نحرقهاش ولا لا. ايوا انا الخوت شوفوا ديك اللعيبة كتبان لكم واحد اللعيبة ديال ال chargeur ديال الضو، فيما كانت شي نقاصه كيمشي كيخوخها. ها انا ندير درت واحد الكويس مشحار ديال الاتاي. مرحبا بكم. دابا انا عارفه دابا الاعداء شي اعداء كاينين تهناو مني، ولكن انا رجعت لكم من جديد مستعدة لكم، ما تفرحوش بزاف، انا موجودة، غير كنت مشغولة وصافي. داكشي علاش كنت ما مسالياش ليكم، كنت مشغولة، ولكن دابا انا رجعت لكم من جديد وساليت ليكم. دابا غنبقى نحط الفيديوهات مثل غير على برا. نتمنى الخوت قبل ما سميتو ما تنساوش تابوناو عندي ف la chaîne، اللي مازال ما تابوناش عندي ف la chaîne يتابونا ف la chaîne، انا كنبرك وفعل زر الاشتراك باش هكا يوصلكم جديد. وصراحة انا راك يعني فهمتوا، انا عرفت كيفاش غنوصف لكم الهضرة. انا هذا روتيني اليومي ما طالع لي ما يعني لا علاقة، فهمتوا؟ ما نبقاش ندير انا هذا سميتو، نبقى ندير محتوى محترم وكل واحد الله يعفو عليه. واصلا انا زعما ما كنتش كندير شي حاجة اللي ماشي كاع عادي، تنحط فيديوهات عادية. باش نهضر في هذا الموضوع شكرا اخي الاخ كريم، شكرا بزاف والله العظيم. ديك التعاليق اللي كتخلي كيقتلوني بالضحك، شكرا على داك الحس الفكاهي ديالك، شكرا شكرا، ربي يخليك الله يسهل عليك. ايوا المهم الخوت انا دزت من هنايا، حبيت انني نسلم عليكم ونشوفكم كيف بقيتوا، وخليو لي التعاليق ديالكم، وانشوف المتابعين دابا، غنشوف دابا المتابعين ديالي واش نساوني ولا ما نساونيش ولا باقا في الدماغ. ها نتوما غنشوف شحال غيديروا ليا les vues في هذا الفيديو، نشوفكم كل ما زادوا les vues كل ما غنعرفكم بانكم كنتو كتسناوني وتنتظروني. وشكرا للمتابعين ديالي القدام والجدادين، كنحبكم وكنموت عليكم. ما تنساوش تخليو ليا j'aime و abonner وتخليو لي تعليق كما بغا يكون، انا كنتقبل الاراء ديالكم. وخا الاعداء كيخليو لي تعليق سلبية عادي ماشي مشكل، راه كلشي دايز معاكم. وعواشركم مباركة، عواشركم مباركة ان شاء الله، يدخل عليكم هذا رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة مسبقا. انا كنبارك لكم العواشر مسبقا. وما تنساوش تدخلوا عندي صفحة الفيسبوك، ديروا حتى هي j'aime ومتابعة. كنبغيكم يا احلى متابعين، والحركة ديال دائما اللي متعودين عليها. bye bye.